لما تزور ناس وتسمع صوت الخلاط. والله صوت الخلاط، بقول بدهم يعملوا كيك او كوكتيل ليمون نعناع ice coffee. يستغفر الله. اتفضل. ايش هاد؟ شاي. ما انا عارف انه شاي، ما دام بدكم تضيفونا شاي شغلتوا.